من الضروري الاهتمام بتنظيف سيارتك من الداخل من فترة لأخرى لتحافظ عليها. تنصح تويوتا بتنظيف الأجزاء الداخلية للسيارة مرتين في السنة على الأقل للحفاظ على جودتها. عند تنظيف السيارة من الداخل، اتبع التنبيهات التالية. لتنظيف الغبار والأوساخ، استخدم مكنسة كهربائي. لتنظيف الأسطح، استخدم قطعة قماش مبللة بماء فاتر. في حال وجود بقع صعبة، بإمكانك استخدام مواد تنظيف مخففة بتركيز 1% تقريباً. عند تنظيف الأسطح الجلدية، استخدم المكنسة لتنظيف الغبار والأوساخ على السطح الجلدي. قبل استخدام قطعة القماش، تأكد من التخلص من الماء الزائد. استخدم قطعة قماش مبللة بمادة تنظيف مخففة بتركيز 5% تقريباً لمسح باقي الغبار والأوساخ على السطح الجلدي. بعد التنظيف، استخدم قطعة قماش جافة لمسح الأسطح من آثار الرطوبة المتبقية، واتركها لتجف في منطقة تحتوي على تهوية جيدة. عند غسل سجاد الأرضية، بإمكانك أن تستخدم المنظفات الرغوية الموجودة في الأسواق بدون استخدام الماء. استخدم إسفنجة أو فرشة لتوزيع الرغوة على السجاد، ثم امسحها بحركة دائرية. بإمكانك أيضاً أن تغسل أحزمة المقاعد باستخدام قطعة قماش أو إسفنجة وصابون معتدل وماء فاتر.